رمضان كريم عليكم. تعالوا نحضر حلا كتير لذيذ وروعة روعة وسهل التحضير وسريع وكتير زاكي. تعالوا نحضر حلا ليالي لبنان بطريقة سهلة وسريعة وغير غير متعبة. في البداية هون أنا رح احتاج حليب. عندي أنا حليب طازج، أنا سخنته أو غليته على الغاز. هلا لكل لتر حليب راح نضيف له كوب سميد عادي موجود عندك، ناعم أو متوسط ما في إشكال. هلا أنا استخدمت 2 لتر حليب، راح أضيف لهم كاستين سميد. هلا السكر حسب الرغبة، لكل لتر حليب نحتاج إلى كوب سكر عادي مو مطحون. هلا راح أحطهم على الغاز وبلش إني أخلطهم مع إيدي عنهم حتى ما يتكتل السميد، عرفتوا؟ وهلا المطيبات بنحتاج إلى ماء الورد، إذا ما بتحبوه فيك تستخدموا زيي اللي هو الفانيلا. ونخلط لمدة دقيقتين مثل ما انتم شايفين لحتى انه يتماسك السميد. بعد ما نضيف المنكه اللي احنا بدنا اياه، وبضل اخر اضافة اللي راح يخلي هذه الطبقة كريمية ولذيذة، هذا هو الفانيلا. هو السر في أن تكون الحلا طري وشهي. أنا بضيفه ودايما بضيفه يخلي الطبقة كتير إنها طرية. هلا هقولكوا إيش هو. هلا لما جمد هيك رح أضيف عليه علبة قشطة أو جيمر، رح يخلي هذه الطبقة طرية وكريمية ولذيذة. وهلا هيك صبيته بالبايركس، وهلا بعد ما صبيته تركته يبرد شوي ضفت قشطة فوق. أنا عملت 2 بايركس زي ما انتم شايفين، كمية كبيرة كتير طعمه لذيذ. هلا القطر لكل كوب سكر بنحتاج 1.5 كوب مي عادية من حنفية، وضيفوا لها عصرة ليمون ومنكه اللي هو الفانيلا. تتركوها 5 دقايق وتكون جاهزة. بنصحكم تجربوا هذا الحلا، لذيذ وإدمان وروعة، عن جد روعة وشهي كتير. وإذا وصلتوا لهون حبايبي حطوا لي لايك واستنوني في فيديو جديد، ودمتم في صحة وسلامة ومع السلامة.